بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردوغان يستبق الانتخابات وحسم المعارضة للمنافس بقرن تركيا. ماذا يريد أردوغان وماذا ستسفر عنه الأيام؟ أرجو أن تبقوا معنا حتى النهاية. لم يتبقى لموعد الانتخابات الرئاسية المنتظرة في تركيا سوى 7 أشهر، وفي الوقت الذي يبدأ فيه العداد التنازلي لانقضاء هذه الفترة، يعتزم الحزب الحاكم العدالة والتنمية ورئيسه الرئيس رجب طيب أردوغان إطلاق أولى الخطوات على هذا الصعيد، ضمن سياق يرى مراقبون بأنه يتعلق بشقين. يبرز أردوغان منذ أشهر كمرشح رئاسي عن تحالف حزبه مع حزب الحركة القومية تحالف الجمهور، بينما لا تزال أحزاب المعارضة وحتى الآن تعيش حيرة البحث عن المنافس لاعتبارات تضاربت الروايات حولها خلال الفترة الأخيرة. ومن المقرر حسب وسائل إعلام رسمية أن يعلن أردوغان بعد يومين عن وثيقة رؤية حزبه بعنوان قرن تركيا في القاعة الرياضية بأنقرة. ورغم اعتبار هذه الوثيقة بيانا انتخابيا عند سماعها لأول مرة، إلا أنها ستمثل خطوة أولى على طريق البيان الانتخابي الرئيسي الذي سيتبعها بشكل فوري. وكان لافتا على مدى الأشهر الماضية أن الرئيس أردوغان يستخدم عبارة قرن تركيا مرة واحدة على الأقل في جميع خطاباته، وقال مؤخرا: نحن نستعد لاستقبال الذكرى المئوية لجمهوريتنا مع اقتراب قرن تركيا الذي يتجاوز بكثير الاحتفالات بالذكرى السنوية العادية. وتعتبر وثيقة الرؤية التي أعدها فريق برئاسة كبير مستشاري الرئيس إرتان أيدن بمثابة الخطوة الأولى على طريق البيان الانتخابي للحزب. وفي الاجتماع المرتقب بشأنها من المتوقع أن يشرح أردوغان المشاريع المزمع استكمالها بعد الانتخابات، بالإضافة إلى الإجراءات الأخرى حتى الوصول إلى رؤية 2053، دعوات غير مسبوقة. ويحكم حزب العدالة والتنمية الجمهورية التركية منذ 20 عاما ودون انقطاع بعد فوزه في انتخابات نوفمبر 2002 لأول مرة، فيما ستجرى الانتخابات المرتقبة على مستوى البلاد في يونيو 2023، حيث سيختار الناخبون اسم الرئيس وكذلك جميع أعضاء البرلمان البالغ عددهم 600 فرد. ويعتقد أردوغان أن الانتخابات الرئاسية والبرلمانية ستكون ذات أهمية تاريخية ومصيرية للغاية، وهو ما أشار إليه مرارا خلال العامين الماضيين، ولذلك تأتي خطوته المزمع الكشف عنها يوم الجمعة غدا في وقت مبكر حسب ما تقول صحيفة صباح المقربة من الحكومة. وكان حزبه قد شارك قبل يومين شعاره الجديد الخاص برؤية قرن تركيا، إذ بدت تفاصيله مستمدة من الإطار الدلالي لشعار الرئاسة. وحمل الشعار الجديد 16 نجمة ترمز إلى العناصر الأساسية للتاريخ التركي القديم، بينما النجمة الكبيرة في العلم التركي تعني تكامل التراث المشترك وفق وسائل الإعلام الرسمية. وفي حين تمت الإشارة إلى الطابع العالمي لرؤية قرن تركيا من خلال المحيط الدائري للشعار، لوحظ أن الخطوط التي تجسد أشعة الشمس 100 المنبثقة من حول الهلال ترمز إلى سنوات الجمهورية التركية. ويواجه الحزب الحاكم في تركيا محطات خلال الأشهر المتبقية للانتخابات، وعلى رأسها الاقتصاد والأزمة التي تعيشها العملة، إضافة إلى ملف اللاجئين السوريين الذي تحاول المعارضة تصديره على واجهة جدول الأعمال اليومي. ولا يعرف بالتحديد حتى الآن من سيكون له الحظ الأكبر للفوز في انتخابات الرئاسة في البلاد، مع تضارب نتائج استطلاعات الرأي التي يرى مراقبون أنها
لا تعبر عن نتائج واضحة. وبينما يتوقع البعض أن تحسم الانتخابات من الجولة الأولى، يرى آخرون أن هذا الأمر مستبعد، إذ ستشهد الانتخابات جولتين أولى وثانية. من جانب آخر، تحدثت وسائل إعلام معارضة ومقربة من الحكومة الأربعاء أن الكشف عن رؤية قرن تركيا سبقتها خطوات غير مسبوقة من جانب الحزب الحاكم، وتمثلت بدعوة عدد من الصحفيين الذين يعرفون بلهجتهم المعارضة لأردوغان، إذ تمت دعوة أسماء عديدة من معارضي الرئيس. ولطالما كانت برامج الرئيس التركي معتمدة منذ سنوات عديدة على الصحفيين المقربين منه وفي وسائل الإعلام الحكومية، ولذلك جاءت الدعوات المذكورة بصورة غير متوقعة حسب ما قال من وصلته الدعوة منهم. وكتب الصحفي التركي تشيغلار جيلارا عبر تويتر: تلقيت دعوة من حزب العدالة والتنمية. علمت أيضا أنه تمت دعوة أسماء مثل إسماعيل سيماز وغيره من رموز إعلامي المعارضة. وأضاف جيلارا: يبدو أن استراتيجية الاتصال لحزب العدالة والتنمية تتغير، دعونا نرى ما ستخبره ذلك اليوم. سأحضر الحدث يوم الجمعة، لماذا لا أذهب عندما تكون هناك فرصة للحاق بكبار المسؤولين التنفيذيين في حزب العدالة والتنمية تقريبا؟ هناك العديد من الأسئلة التي يجب طرحها. بدورها نقلت منصة ميديا سكوب عن الصحفية أوزليم جورسيس قولها: لأول مرة في حياتي أتلقى دعوة من حدث لحزب العدالة والتنمية. وأضافت: منذ اليوم الأول الذي وصلوا فيه إلى السلطة تجاهلوني والصحفيين مثلي، مع ذلك أرى أنه نشاط متأخر للغاية ولكنه قيم، خطوة بشقين. في غضون ذلك لم تقتصر الدعوات على الصحفيين المعارضين لأول مرة، بل تم تقديمها للأحزاب السياسية الأخرى عدا عن بعض منها. ومن بين الأحزاب التي لم تتلقى الدعوة تلك التي يقودها أعضاء سابقين في حزب العدالة والتنمية، مثل حزب الديمقراطية والتقدم الذي يرأسه علي باباجان، وحزب المستقبل بزعامة أحمد داود أغلو، وإلى جانبها حزب الوطن الذي يقوده محرم إنجا، وحزب النصر بزعامة أوميت أوزداغ، وحزب الشعوب الديمقراطي الذي يرأسه الرئيسان المشاركان ميثات سنجار وبرفين بولدان. ويرى الباحث السياسي التركي هشام جوناي أن رؤية قرن تركيا تتعلق بسياقين رئيسيين في الوقت الحالي، ويقول إن الاجتماع الذي سيحصل كان متوقعا. العدالة والتنمية يبدو أنه مرتاح في هذه المرحلة، ولا سيما أن خطوات أحزاب المعارضة المنتظرة لم تأتي بعد. ويضيف جوناي لموقع الحر الأمريكي: بالنسبة لحزب الشعب الجمهوري أعتقد أن هناك مشكلة كبيرة في تحديد المنافس. زعيمه كلوشدار أوغلو يريد أن يرشح نفسه، لكنه يواجه إشكالية تأييد الحلفاء الذين يشكلون الطاولة السداسية، ويقول لم يستطع إقناعهم في الإعلان عن اسمه، ولذلك لم يتحدد اسم المرشح حتى الآن. ويتابع الباحث التركي: هذا الشيء جعل العدالة والتنمية يطمئن ويرتاح. أعتقد أنه وفقا للإحصائيات الأخيرة بدأت نسبة أصواته بالارتفاع. وفيما يتعلق بدعوة الصحفيين المعارضين، يرى جوناي أن الحكومة الآن تلجأ لسياسة الخطاب الشعبوي دون الإجابة على الأسئلة التي من المفترض أن يسألها الصحفيون. سنرى إن كانوا سيوجهون أسئلة في الصميم ويتمكنوا من ذلك. وكان البرلمان التركي قد أقر الأسبوع الماضي ومع اقتراب موعد الانتخابات العامة قانونا لمكافحة التضليل الإعلامي، يفرض خصوصا على من ينشر معلومات كاذبة أو مضللة عقوبة تصل إلى السجن لمدة 3 سنوات. وبالإضافة إلى وسائل الإعلام المرئية والمسموعة والمكتوبة، استهدف القانون شبكات التواصل الاجتماعي والمواقع الإلكترونية، والتي ستصبح ملزمة بموجب أحكامه بالإبلاغ عن مستخدميها الذين ينشرون أخبارا مضللة أو كاذبة، وتزويد السلطات ببياناتهم الشخصية. وأقر القانون تحت اسم قانون الصحافة، وتضمن 40 مادة، وقد باشر البرلمان مناقشته في مطلع أكتوبر الجاري. ومنذ ذلك الوقت حاولت المعارضة إدخال تعديلات عديدة على بنوده، لكن محاولاتها
حكومتها باءت بالفشل لتذهب مؤخرا للتنديد به، واعتبرته قانونا للرقابة. وتنص المادة 29 من هذا القانون على وجه الخصوص على فرض عقوبة السجن لفترة تتراوح بين سنة و3 سنوات على كل من يرتكب جرم نشر معلومات كاذبة أو مضللة تتعارض مع الأمن الداخلي أو الخارجي للبلاد، أو من شأنها الإضرار بالصحة العامة أو تعكير صفو النظام العام أو نشر الخوف أو الذعر بين الناس. وكان عشرات الصحفيين الأتراك قد اعتصموا أمام البرلمان في أنقرة في مطلع الشهر الحالي رفضا للقانون وللتأكيد على أن الصحافة الحرة شرط للديمقراطية. ولطالما واظبت منظمات غير حكومية على التنديد بتراجع حرية الصحافة في تركيا التي تحتل المرتبة 149 من بين 180 دولة في تصنيف حرية الصحافة للعام 2022، والتي أصدرته منظمة مراسلون بلا حدود. لكن في المقابل كان الرئيس أردوغان قد أعلن في وقت سابق أن بلاده لن تتخلى أبدا عن حرية الصحافة، لكنها مع ذلك لن تسمح إطلاقا باستغلال هذا المفهوم، مضيفا لن نسمح باستخدام هذا المفهوم من أجل الدعاية السوداء ضد بلادنا سواء في الداخل أو في الخارج. في الختام نسأل الله عز وجل أن يحفظ تركيا والرئيس أردوغان وأن يوفقهما دائما لما فيه صالح الإسلام والمسلمين. متابعينا الأعزاء، إن كانت مادة هذا الفيديو قد أعجبتكم لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.